السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درو غادي نحضر لكم الكعك محشي بالشيكولا. الكعك هذا تحقيت فيه زوج حبات تاع بيض، sachet تاع خمارة تاع الكاطو، زوج مغارف تاع خمارة تاع الخبز، وسحقيت فيه 600 700 غرام تاع فرينه، وسحقيت فيه 350 غرام تاع حليب يكون دافي، وسحقت فيه النافع وحبه حلاوة والبسباس، وسحقيت فيه 80 غرام تاع السكر، وسحقيت فيه نص الكاس تاع الزيت ونص الكاس تاع السمن، ودرت معاه منكه تاع la vanille، منكه تاع اللوز. هذا البسباس وحبه حلاوة والنافع حمصتهم نصهم، هم هادو اللي كتشوفهم حبيبات ما حمصتهمش، وهادو اللي رحيتهم هادو حمصتهم، يعني حبه حلاوة والنافع والبسباس حمصتهم وطحنتهم. وهادو هادو زرارع خليتهم هكا، هادوك اللي مشي محمصين خليتهم هكا فانيك ورميتهم مع الكعك، هادو اللي راهم محمصين. ودرت معاهم زوج حبات تاع بيض وخماره تاع الكاطو. دروك غادي نضرب زوج حبات تاع البيض مع 80 غرام تاع سكر، معاهم قرصة تاع الملح. كي دربتهم مليح دوك نضيف لهم الزيت، يعني درت معاهم نص الكاس تاع الزيت مع النص، يعني درتو زيت ونص درته السمن. ودروك دربته مليح، بعدها زدت معاهم زوج مغارف تاع خمارة تاع الخبز، وزدت معاهم الحليب 350 غرام تاع حليب يكون دافي، ومعاهم حتى هما الماء الزهر. الماء الزهر فانيك شوية يكون دافي، الا كانت البرودة دفيه، ما كانش البرودة ما تدفيهش. هذا الماء الزهر، يعني الماء الزهر هذا فيه واحد البنه قاطعه بزاف. وهادو زرارع اللي حمصتهم، وحيد حمصتهم وحيد لا، ورميتهم ودربتهم. من بعدها sachet تاع الخماره تاع الكاطو حتى هي ضفتها. ودوك نضيف الفرينة 700 غرام تاع فرينه، حسيتيها خاصها الفرينة زيدي اجمعي بها، يعني لمية. دوك نبدا نضرب فيه، بعدها نبدا نحكم يدي ونلم هذا العجينة تاع الكعك. بعدها كي لميتو خليته غادي نخليه يرتاح، كي يرتاح مليح نعركه، وبعدها نقطعه هكاك كريصات، وبعدها نجيب الحلال ونبدا نفتح فيه. درك نبدا نفتح فيه ونجيب الشيكولا ونبدا نضيفها عليها، يعني الشيكولا تكوني ذوبتيها مليح فوق الفرن، ومن بعدها ضيفيها على العجينة، يعني ما ديريهاش من العلبة للعجينه، خاش علاش كنت تدخل لك في الكوشة يعني تضيع لك الكعك اللي تعبتي عليه. ودروك نبدا نحل فيها. شفتوني كي دروكا كاني نفتح به هكاك، نفتحه ومن بعدها ندخلها بعضها بعض، ومن بعدها غادي نخليه، غادي مين ندير له الشيكولا ونخليه، نخليه في السنيوه، السنيوه كون دايرة فيها الزيت، ومن بعدها نحطو فيها ونخليه يتخمر. دروك اني نشكل فيه هكاك، يعني مادام تتكي فيه بعد هذيك الريحة تاع الزراره تولي تعطيك واحد البنه بزاف شابه، يعني ما درتش فيه البشور تاع الليم. ودروك غادي هكاك هادو الوريدات هادو شفتي، غادي مين تبداي تخدمي فيهم هادو الوريدات، يعني دوك الوريدات غادي كاع يغيسهم يقعدوش هما. ومن بعدها نجيب البيض، دير البيض تكون ديرته مع الشيكولا هكذا، الشيكولا تاع كاكاو ولا، وتبداي ديري فوق الوجه تاعها وتخليه يتخمر. دروك راه خمر وطلع ليه. ودوك نجي كنت مسخنه الكوشة سخونة بالبزاف، دوك ندفعه في الكوشة ونخليه يطيب في غرده هكذا. تفحته ما نخليش حتى يفوت الخميره، كي نشوفو حسيتو راه طلع صاي ندفعه. دوك راني دفعته، وبعدها هذا هو راه جاهز. نقول لكم باللي شاهدكم بالجنة وتخيلوا راكم كليتوه. نقول لكم باللي سلام.